الغير. لا. لا عليهن زعل ولا عليهن فد امر معين يفوته. ترتب لو مصرف لو يطير. صار الحال انه صارت بهالطريقة وصارت العجلة وصار موضوع معين ادت الى قتل واصابه اخرى، اضافه الى من؟ للدهس. اضافه للدهس. هسه احنا بالنسبة لنا نغدر الدهيس، نغدر الاصابة، نحكي بس على الدم، لازم احنا نحكي عليهن كلهن. كلهن، إيه. حتى نطيب خاطر اخواننا. نكورهن. اليوم بالنسبة لكم انتم ناس، بالنسبة عرج السيد الكريم قال اليوم انتم من امهات العرب، والعرب تطرد على ثوايه عميقة لكم. واحد واحد شد اول مرة. فانينها على الناس تشتغل بيها. اليوم جايتك شيوخ وجاويد وساده وعلام، والله العظيم هو المجتمع من اللي يديره؟ تديره هاي الناس الاشراف. احسنت احسنت. تحل الازمات، تحل الامور الصعبة.